السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وجينا النهاردة بقصة جديدة وهي من القصص الدينية الجميلة جدا، إن شاء الله تعجبكم. وقصة النهاردة بعنوان أصحاب الأخدود. يلا بينا نسمع قصتنا. كان في يوم من الأيام في ولد صغير أجبره ملك إنه يتعلم السحر. الولد لما كان بيروح عند الساحر عشان يعلمه السحر كان بيمر في طريقه على راهب. الراهب ده كان بيعبد ربنا سبحانه وتعالى، والولد كان بيقعد عند الراهب يسمع منه عن الإيمان. بعد كده بيروح عند الساحر عشان يعلمه السحر، فكان الساحر بيضربه على التأخير، وكان الولد وهو مروح بيقعد عند الراهب فكان بيتأخر على أهله فيضربوه. فحكى للراهب، فالراهب قال له لو سألك الساحر اتأخرت ليه قول له أهلي أخروني، ولو أهلك سألوك اتأخرت ليه قول لهم الساحر أخرني، وما تعرفش حد إنك بتتعلم عندي عشان الملك كافر، لو عرف أمر هيقتلني وهيقتلك. ومرت الأيام والليالي وأصبح الولد أكثر علما في الدين وتعلقا برب العالمين سبحانه وتعالى. وكان في مرة ماشي في الطريق فوجد حيوان ضخم كبير سادد الطريق على الناس، والناس خايفة من الحيوان ده وحاولوا يقتلوا الحيوان لكنهم مش قادرين عليه. فقال الغلام لنفسه النهاردة هعرف مين اللي على حق، الساحر ولا الراهب؟ قال اللهم إذا كان أمر الراهب أحق من أمر الساحر فاقتل هذه الدابة الضخمة أو اصرف عن الناس ما هم فيه. فجاب حجر صغير في إيديه وراح رماه على الدابة الضخمة فماتت وانزاحت عن طريق الناس. ودي كانت الكرامة الأولى على يد الولد الصغير. ولما رجع للراهب وحكى له الحكاية قال له يا بني أنت النهاردة بقيت أعظم مني شأنا وبلغت منزلة أعظم مني، ولكن سوف تبتلى، ولكن لما تبتلى فلا تخبر أحد عني. وكان الولد الصغير بيشفي الأكمه والأبرص بإذن الله، وذاع صيته بين الناس وانتشر حتى سمع عنه وزير الملك، وكان الوزير ده أعمى، فأمر بإحضار الولد الصغير علشان يرجع له بصره، وقال له رد عليا بصري وهعطيك كل اللي انت عايزه من الأموال. فقال له الولد أنا ما بشفيش حد، ولكن لازم تؤمن بالله سبحانه وتعالى. قال له الوزير أنا مؤمن بالملك. الولد قال له لا مش الملك، لازم تؤمن بالله الواحد الأحد، ربي وربك ورب كل المخلوقات، فأدعو الله أن يشفيك. قال الوزير آمنت بالله رب العالمين. فدعا له الولد فشفي الوزير بأمر الله. وفي يوم من الأيام الوزير دخل على الملك، فالملك شافه واستغرب، قال له هو مين اللي رد لك بصرك؟ الوزير قال له الله رب العالمين. قال له الملك هو أنت ليك رب غيري؟ الوزير قال له نعم الله رب العالمين. قال له الملك مين اللي عرفك الكلام ده؟ الوزير رفض يقول. فضل الملك يعذب الوزير لغاية ما اعترف على الولد وقتل الملك الوزير. فالملك جاب الولد الصغير وقال له انت ليك رب غيري؟ قال له نعم ربي وربك هو الله رب العالمين سبحانه وتعالى. ما خافش الولد من الملك لأن قلبه مليان بالإيمان. فالملك قال له مين اللي علمك الكلام ده؟ فمرضيش يعترف على الراهب، ففضل الملك يعذب الولد لحد ما اعترف على الراهب. فالملك قال له ارجع عن هذا الدين، فرفض، وفضل الملك يعذب فيه. فالراهب قال له والله ما هرجع عن عبادة الله، لحد ما يأس منه الملك وجاب المنشار الكبير وحطه على راسه. فرفض الراهب الرجوع عن الدين، وفعلا قسموا نصين قدام الولد عشان يخوفه ويرجع الولد عن الدين. فالولد ما خافش وما رجعش عن عبادة الله. فأمر الملك جنوده انهم ياخدوا الولد لجبل عالي ويرموه من فوق أعلى الجبل عشان يخوفه ويرعبه، لكن الولد مشي معاهم وطلع أعلى الجبل. وفوق الجبل رفع الولد إيده إلى الله عز وجل وقال اللهم اكفينهم بما شئت. الولد هنا لجأ لربنا سبحانه وتعالى ولم يلجأ إلى أب أو أخ أو قريب، واهتز الجبل بقدرة الله عز وجل، ووقع كل الجنود من أعلى الجبل وماتوا. ورجع الولد ماشي على رجليه إلى قصر الملك. ممكن كان هرب وينجب نفسه، لكن مش دي قضيته. القضية هنا إثبات وجود الله عز وجل. ولما دخل الولد على الملك اترعب الملك وخاف، وقال مش ده الولد اللي خدوه يقتلوه؟ وقال له فين الجنود؟ قال له كفيناهم الله عز وجل. وقعوا كلهم من على الجبل وماتوا. فخاف الملك وجاب جنود تانيين وقال لهم خدوا الولد للبحر، وفي وسط البحر رموه في مكان غريب. وفعلا خدوا الولد لوسط البحر، ورفع الولد ايديه الى الله عز وجل وقال اللهم اكفينهم بما شئت. فاذا بموج عالي جدا شديد يوقع كل الجنود من على السفينه في البحر الا الولد. فرجع الولد للملك ماشي على رجليه، فخاف الملك وحس بالرعب من الولد. والولد قال للملك انت مش هتقدر تقتلني، ولو عايز تقتلني اعمل اللي هأمرك بيه. الملك قال له هتأمرني بإيه؟ وهنا اتقلب الحال، الولد بقى بيأمر الملك. الولد قال للملك اجمع الناس في مكان واحد واصلبني، وخد سهم وقول بسم الله رب الغلام،
ومش هتعرف تقتلني الا بالطريقه دي، واضربني بالسهم، فلو عملت كده فعلا هتقتلني. الملك اهم قضيه عنده دلوقتي ان هو يموت الولد، لانه بقى عامل عنده زي الكابوس وبيهدد عرشه، فالمهم ان هو يموته. وفعلا جمع الملك الناس كلهم، والناس كلها بتراقب وبتتابع تلك اللحظات ان مين هيكون على حق، الولد الصغير ولا الملك. والولد عارف انه فعلا هيتقتل وهو شاب صغير ولسه الدنيا قدامه طويله وجميله، لكنه ضحى بنفسه علشان ربنا عز وجل واعلاء كلمه لا اله الا الله. فالملك خد سهم والناس منتظرين، والملك يرفع صوته ويقول بسم الله رب الغلام، والناس سامعين. ورمى الملك الولد بالسهم فمات الولد، لكنه انتصر وفاز. ولما مات الولد الناس فضلت تهلل وتكبر وتقول آمنا بالله رب الغلام، آمنا بالله رب العالمين. فاستغرب الملك من اللي شافه، الولد ميت على الأرض لكنه انتصر، الناس أمنت بالله. الملك أمر جنوده إنهم يحفروا حفرة كبيرة ويشعلوا فيها النار، واللي مش هيرجع عن هذا الدين هيرموه فيها. لكن الناس بجموع كبيرة جدا بقت تقول الله أكبر وترمي في نفسها في الحفرة والنار، لحد ما جت امرأة وعلى يدها طفل رضيع وهي مؤمنة بالله. قالوا لها ارجعي عن دينك ولا هنرميك انت ورضيعك في النار. قالت لهم انا هرمي نفسي في النار، ولكنها ترددت وقالت ايه ذنب الرضيع الصغير؟ فانطق الله عز وجل الرضيع الصغير في المهد وقال يا أم اصبري فإنك على الحق، فرمت نفسها ورضعها في النار. شهد الله موت الغلام، وشهد الله حال الناس، وشهد الله فعلتهم، والله على كل شيء شهيد. لقد مات الغلام وضحى بجسمه وبروحه في سبيل الله، لكنه انتصر، فما زال ذكره إلى أن تقوم الساعة. قتل أصحاب الأخدود وهم في جنة خالدين فيها. وفي النهاية العبرة في حديث الرسول صلى الله عليه وسلم: واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. وبكده تكون انتهت قصتنا النهاردة. يا رب تكون عجبتكم، ومستنيين اللايك. ولو انت جديد معانا في القناة دوس على زر الاشتراك الأحمر وفعل الجرس عشان يوصلكوا قصصنا الجديدة. نشوفكم إن شاء الله في قصة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.